السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم وسهلا في قناة البساطة مع أم رباب ورحاب. اليوم جيتكم فيديو جديد إن شاء الله نعود خفيفة ظريفة على قلوبكم. وإذا عجبكم الفيديو ديال نهار اليوم ما تنساو ديروا واحد جيم وتبارطاجوا قناتي مع أهلكم وصحابكم، واللي كيف نكتشف قناتي يضغط على زر اشتراك باش يوصلوا كل جديد. هوني بكم. اليوم أنا نعدل معكم طريقة تحضير الوصفة لعلاج نزلة البرد والكحة والسعال. هذه الطريقة بسيطة وصحية في نفس الوقت. عندي هون الشريحة ولا نقال لها التين. نقولوا احنا هو الشريحة كنغسلها وطرحتها فم مغسولة، عندك الغبرة اللي فيها. وهون معدل الثوم، منقية الثوم ولا نفورو مع هاد الشريحة. اللي باغي يفتح الشريحة ويديرها وسطها يديرها. انا لا يكتفي لا يخلطها معاها بصفة دي، ما نخلط ما نفتح الشريحة ونديرها فيها. كيف قلت لكم اللي بغى يفتح الشريحة يديرها وسط الشريحة. المهم لين نقبض هاد الشريحه اللي غاسلتها عندك الغبره وداك الوسخ اللي كيكون فوقها، وخليتها استقطرت لين نديرها في الكسكاس كامينة الكسكس لين نخليها يعني تفور وطيب مزيان هاد الشريحه كيف كتشوفوا. ولين نشدها ولين نخلطها معاها، ندعكها معاها ولا نعفسها مزيان معاها. كيف هذا الوصفة تم عدلوها لتركتكم وعدلوها لراسكم راهي زينة، والشريحة ولا التين مذكور في القرآن ورقاش تم مرة يديروا لتركتو. بالنسبة لهاد العلفة اللي كتكون فوقانية قلعوها عنكم. انا اللي نقبضها وننقيها كامل سبق ما نديرها في قامية الكسكس تفور كيف شفتوا كتكون بحال العلفة الفوق. حيدها لين نقيها كاملة ولا نديرها تفور ولين نرجع معكم. وهون فورت هاد الشريحة والثوم كيف كتشوفوا تبارك الله الثوم داب، والشريحة مولي كذلك طابت. لين نقبض هاد اللي كندعك بها البطاطا هذه لين نقبضها ولين نعفسها بها كاملة. هاد الوصفة زينة في هاد نزلات البرد، وهذا هو وقتها الحقيقة. كتصلح قبال فقط البرد، زمان البرد راه يجي يديرها تركتو وديرها لراسو. وزينة في حساسية الصدر ونزلة البرد، وحقيقة قاع صحية صحية صحية. قبال لا الثوم والشريحة وزيت الزيتون. زيت الزيتون والتين مذكورين في القرآن الكريم، مذكورين فيه ورقاش تم مرة يعدلهم، وهذا هو الحقيقة هذا هو وقتهم. وزيني في الامساك اللي كيقبضوا الامساك اللي كنقولوا حنا القبض. زين فيه منين عدل الشريحة وزيت الزيتون والثوم. كتسهل له الامعاء، تلين له الامعاء المصارن. المفهوم ديالنا حنا المصامر كان اللي ما يفهم الامساك شنو اللي فيه القبض. زين في هاد الوصفه تم يعدلها كتلين له جوفو. منين ندعكها درك صبيت عليها زيت الزيتون ولين نعفسها مزيان. بالنسبه اللي بعد الخطط تعود الشريحه ماي جديده قباله، تعود عاصيه شوي. اللي بغى يديرها في الروبو ويطحنها مزيان يطحنها. المهم انا ماني نطحنها لين ندعكها قباله وتوف لين نعدل عليها. هذا باطني نعدلها في قرعه من الدجاج. قرعه من الدجاج تعود معقمه ونعدلها في قرعه ديال الدجاج. منين نبغوا نرقدوا ناكلوا منها كتشاره، استعملي كتشاره ولا ملعقه، والصباح الباكر مولي كتشاره منها وتعقبي لها شي دافي. بغيتي حساب بغيتي شي اي حاجه عندك دافيه عقبيها لها. هاد الوصفه الحقيقه زينه وحقيقه سهله وزينه في نفس الوقت وصحيه.
وهذا هو وقت الشريحة وزيت الزيتون. وصحاب الحساسية كيستعملوها. عندي انا الاخت كتقوم عليها الحشرة، ملي كتدير هاد الوصفة كتجبر عليها الشفاء، تجبر عليها راحة زينة في صحاب الريقة والحشرة هذو اللي تقبضهم ومن زمان البرد هذا كتقوم عليهم ساكن، تم يديروا هاد الوصفة صحية. وشوف المهم هنا يستمر هاد الطريقة لين دعكها مزيان، تخلط داك الزيت الزيتون مع الشريحة والثوم، ولين نخلي الثوم ما يعود باين ولين نجمعها في قرعة. المهم هون ليو في الفيديو. اذا عجبكم الفيديو ديال نهار اليوم ما تنسوني بواحد الشيء وتبارطاجوا قناتي مع اهلكم واصحابكم الى فيديو ثاني ان شاء الله. مهبس.